قاعد أجهز أغراضي، بس وايد ناس كانوا يسألوني لما كنت أسافر شلون تسافر، وين تروح، وأغراضك والجنطة وتشيل جنطة عودة ولا. سفرة السيكل مختلفة، لازم تعرف لها. طبعا في جوانب يعني معاملات وكذي تسويها قبل لا تشحن السيكل برا، وفي كذلك هذا هالجانب راح نتكلم عنه ونغطيه بعدين، انك تسوي وين تروح المرور وشلون تشحن وغيره. لكن ابي اتكلم عن الجناطة. انا الجنطة عندك هذه الجنطة تكفي اسبوعين، بس انا حاط فيها اغراض اسبوع، يعني تقدر انت تقيم على في اصغر منها وفيها، بس هذا الحجم بالنسبة لي انا مناسب. شنو تاخذ وقت السفر؟ وقت السفر اهم شيء تاخذ مثلا ادويتك، اذا انت مريض ولا فيك شغله مثلا مزمنه تاخذ ادويتك، هذه ضروريه جدا، عرفت شلون؟ بالاضافه الى ادوات وعده التنظيف اللي تاخذها، مثلا فرشة اسنانك ومعجون حلاقه اللي هو تحطه هني، وكل ما صغر الحجم كل ما كان افضل. تمام؟ تحط لك 5 غيارات او 6 غيارات على حسب. لما توصل اليوم الرابع تروح تغسل، عاد وين تغسل؟ ما ادري، في محطات بنزين فيها مال غسيل الهدوم، او انك لما توصل نايم بايت عند ناس، مثل هذه اللي في سلوفينيا انا نمت عندها، وقلت لها صاحبة البيت، قلت لو سمحتي بستخدم بس الغسالة، قالت لي اوكي. عاد انت منك يعني كذي تعطي فلوس، يعني مثل كهرباء وماي وكذي، وشيء ذوقي يعني هو. بالإضافة إلى شغلات ثانية، أنك أنت ما تقلل كثر ما تقدر، تقلل من ملابسك. يعني مثلا واحد يجيب لي أوتي، والثاني يجيب لي ششوار، واحدة يحط لي ما أدري شنو. لا، هذه الأمور كلها لما توصل مكان ترى كل شيء متوفر بالفنادق. نقص عليك لبس، نقص عليك شيء، روح أي جمعية أو أي مول، أخذ لك اللي تبيه واطلع. ساعات في واحدة من الرحلات أنا زادت الأغراض اللي جايبها، يعني أنا كنت وايد ضايف أشياء، فسويت رحت مكتب البريد، خذت لي بوكس كذي كرتون، حطيت فيه الاغراض اللي ما بيهم، يعني خلاص ما لي حاجه فيهم، مثلا جينز زايد، جاكيت كان على بالي وايد برد، او يعني بعض الدول تصير براد فيها، لكن شفت انه خلاص انا ردتي لدوله خلاص حاره، فش اسوي فيه؟ حاطه مكلف علي مكان وثقل يعني حمل، فقمت وحطيته بالبريد ودزيته. يوصل البريد العادي، مو مثلا مو شركات بريد يعني معروفه، لا البريد العادي مال الحكومه، مال حكومه الدوله، يقول اسبوعين يوصل. وفعلا على ما ترد الا انت ترد هو راد وياك الكرتون. فهذه من الشغلات. اهم شيء شغلاتك الاساسيه، مثلا نظاره، مثل ما قلت ادويه، هذه وتجيب دبل، مثلا اذا نظاره تجيب نظارتين، اذا دواء تجيب من زود، يعني لا سمح الله، وتقعد تخشش. هذا الجي بي اس، انا عندي 2 صراحه، هذا واحد وهذا واحد. تمام؟ لا سمح الله واحد علق اخترب ما اشتغل، نفس اللي صار وياي في سفره تركيا، اخترب وانا بنص كل مكان، حتى تلفون مو راضي يشتغل، وهذا علق. فلذلك استخدمت بعدين طلعت وقمت استخدم التلفون. فالثاني هذا انا توني شاريه يعني. فاستخدام التلفون اخف واسهل، جوجل ماب يطلع كل شيء. اهم شيء كذلك تجيب اغراضك عدتك ولا تكون موجودين. شغله وايد مهمه، الناس تقول زين ما تخاف بالدرب. بالمخ جسم الإنسان مدرب ومهيأ، عنده خطوط دفاعية، متى ما يحس بالخطر هو يدري أن هذا خطر، يعني لا تبالغ، ولكن متى ما تحس بالخطر مخك راح يوقفك أصلا، يقولك لا تقعد هني. شغلة بعد وايد مهمة، خلك مرن مع الناس. يعني شفت شيء ما عجبك لا تحاول تثقفهم، لا تحاول تعلمه، لا تحاول انك انت تفرض يعني ثقافتك بشكل يعني قوي كذي. ليش؟ تخيل ان واحد، احسبوها كذي، تخيل ان واحد جاي بيتكم، تمام؟ انت جايب ضيف بيتكم،
فتقول له لا انا ليش مو حاط الباب هني؟ لا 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 رجاء انا ما ابي احد يقعد وياي على الطاوله، ولا لا لا يا معودين لا انا ما احب كذي تسوي. لا ما عجبك حاول تسكت لان الامر مو بيدك، وبعدين انسحب شوي شوي، لكن لا تحاول تعلم الناس. وفي كلمه وايد هذه انا اسمعها، هذه يروح يقول له مثلا، يقول له لا ترى ماكو فرق بيننا وبينكم، احنا اخوان. شنو ماكو فرق يعني؟ احنا متعايشين وياكم ومتعايشين ويا بعض، واحنا يعني كانه انت جرثومه وانا متحملك يعني. لا قال لك عادي، الطباع الانسانيه ترى كلها كذي مختلطه مع بعض مشبوكه يعني. لذلك في شغلات وايد مهمه ان الواحد يعرفها، خاصه بالسفر مع السيكل. لا تحاول تصير انت يعني خشن مع الناس، ولا تحاول، لا امشي عادي خلاص ينتهي الموضوع. لا تجادل ولا هذا، اطلع متى ما حسيت بالخوف اطلع. بالليل لا تسوق سيكل، انا ما احب اسوق سيكل بالليل، اصلا ظلمه ما راح تشوف شيء وما في سعاده. 4 ساعات حدك، 5 ساعات بالكثير يعني، زايد ناقص بعدين وقف. متى ما تحس بالتعب وقف اي مكان اقعد. الماي وايد ضروري بالسيكل، وايد فوق ما تتصور. بالاضافه الى ذلك اللي هو واقي الشمس، انا نسيت هي بصراحه، هاي غلطه، لكن شوفني مبقع صروي من الستراب هذا والخيط الخوذه وما شنو. بس سلامتكم. شوفوا حتى بالفنادق تقدر تسكن في فندق، مرات تسكن ب5 نجوم ومرات تسكن بنص نجمة. فعادي انت مسافر تعيش التجربة بالطريقة الحلوة هذه يعني. بس لأن مصر طوبة قاعدة ننظف، فيعني لا حد يقول لا ما يصير ما اقدر لا، يصير الواحد مرن يسكن مرة كذي ومرة كذي يعني. مو غلط، مو عيب، مو حرام، مو ماكو شيء، بس ساعات تصدف المنطقة اللي يمك ما فيه شلون بالله يعني. ايش بتسوي؟ خلاص عيش التجربة. تسكن عند بيت ناس اسكن، لا يهم. اتعس شيء لما اسكر كل شيء بعدين يطلع ولا ناسي شغله. يلا ناس واحد يجهز وهو نايم يتلحف ويتلحف ويقطط كذي، بعدين وبراد تو متلحف، بعدين ناسي ليت مبطل، الريموت ضايع. الحين أنا طالع من المنطقة اللي أنا فيها، هي قريبة من سالزبورغ، تعتبر في سالزبورغ بس على ضفافها يعني. ورايح منطقة قريبة من فاكامسي، هم هذه فيها يعني خوش مناظر طبيعة حلوة ويعني نشوفها نلقي نظرة عليها. بسم الله. هني بهالقطعة هذه اللي غنت الأغنية الراهبة أو اللي اشتغلت في البيت، العاملة اللي في البيت مع العيال لما كانت تعلمهم على الدو ري مي. فهني بهالقطعة هذه والجبل هذا موجود، فأنا حبيت يعني إني أكون موجود فيه، لأنه فعلا من الأشياء الجميلة هذه يعني. قاعد طالعها الموسيقى وايد حلوة. Very good place to start. When you read, you begin with A, B, C,
sing, you begin with do, re, mi. Do, re, mi. Do, re, mi. The first three notes just happen to be do, re, mi, do, tea. I drink with jam and bread. بهالقطعة هذه اللي الفيلم اللي هو ساوند اوف ميوزك غنت الأغنية المشهورة هني. طبعا هو الفيلم كله غنائي يعني. الراهبة أو العامل اللي تشتغل في البيت يا تتعلم العيال الموسيقى، فعلمتهم بالقطعة هذه بهالقطعة هذه بالضبط في النمسا. طبعا تم تصوير مشاهد مختلفة، واحدة بأمريكا، شيء بألمانيا، شيء في النمسا في سالزبورغ تحديدا. فغنت الأغنية قاعد تعلمهم هني يعني. فحبيت إني أعيش الأجواء صراحة. أنا أحبها وايد، أحب الفيلم هذا وايد صراحة.